السلام عليكم خياتي، مساء الخير عليكم مشتركاتي الوفيات. صحة فطوركم ان شاء الله. لا فيديو تاع اليوم تلقاكم بألف ألف خير. قبل ما نبدا لا فيديو ما ننساوش نصلي على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. طليت عليكم خياتي، حبيت نشارككم. يعني كاين بزاف ما يعرفش، يعني هذه الجزائر تاعنا راهي كبيرة وراهي عريضة والله بك ما شاء الله. عندها من كل خير، عندها من كل الجمال الجبلي الساحلي لاميتيجا كلش. وحاجة اللي نشوفها عجبتني يكون مشي في طريقي نقول لها نبارطاجيها لخياتي ونوري لهم طريق تاع تيكزيرت. البنات قلت لكم في الفيديو اللي فات بلي راني هابطة لألجي، نبات اسمها نجوز ويكاند عندي مع العزيزة، وقلت لكم اسكو نلقاها مليحه ماشي مليحه نقول لكم. وما حبيتش نلحي لكم هذه الخرجه وهذا الطريق ما شاء الله. واش قبل ما نهبط لاجي البنات الروتين ديالي كيفاش راح يكون؟ لازم نخدم كامل شغلي، الحوايج يتغسلوا، حاشاكم نمسح الدار نقيها ونغلقها ونخرج نحوس فيها تحواس. وفيها راح نشوف يما، يعني الحمد لله الحق نخبر بلي مليحه خير من كيما كانت. وبصح مالغري قلت نروح ندوز عندها الويكاند ونقعد معها وهكايا. استمتعت بالعطلة ديال الأسبوعية، وراني بارطاجت معكم هذه طريق البنات ما حبيت نحرمكم عليها. شابة بزاف وكان نهار شباب والشمس وعلى بالكم رانا صايمين، ويعني وانا وقتاش نحس بالراحة النفسية وقتاش نستعفى مليح مليح كي يكون نمشي في الطريق هكايا الجبال الهواء كلش والراحة. راني قاعدة وراني نمشي وراني نحوس وميم طون راني حال دارنا. كون ما نروح لدارنا نروح فرحانة ما نكذبش بالناس، يعني هذا الشعور ماما نحسوه به كامل البنات والنساء. مالغري ساكنة في هنايا بصح نحس روحي بلي راني في الغربة، نبطة باش نهبط وشغل بعيد شوية. كي يكون خارجة هكا نحوس نحال دارنا سورتو نهبط يعني بواحد الطاقة لو كان نصيب ما نوليش. وهذه هي طريقنا تاع تيكزيرت. كنا رايحين من جهة تيزي وزو، هذاك النهار كون باغازا كانت الطريق مقطوعة وجزنا من طريق شغل دورنا شوية. بصح استمتعنا وهاني بارطاجي معكم طريق تاع تيكزيرت. وهنا خلاص بدينا طريقنا باش نحكمو طريق تاع بوخالفة تاع تيزي وزو ونبداو لوطوغوت الجي فيها 3 سوايع مشية. والبنات انا يعني قلتها لكم في الفيديو باللي يما الحمد لله راهي مليحه خير من كيما كانت. ان شاء الله تعيد معنا بالصحه ولنا، ان شاء الله تزيد لنا سنوات البركه ان شاء الله. هذه حاجه غير متمنيتها ومن قلبي من قلبي ان شاء الله تدعوا معايا خياتي اليما للزو هذو امهات هذو كامل اللي راض ربي يشفيهم باذن الله. وراح نشارك معكم روتيني هذيك العجينه اللي درتها معكم ديجا، قلت لكم ندير بها لا طاغط. ما درتهاش وقيل البنات حتى 3 جور ولا 4 جور ابخي. ولا بات فيتي البنات كل ما تقعد كل ما تعطيكم بالطوع كل ما تمد لكم نتيجه شابه بزاف. هذه لا بات درتها لكم في الفيديوهات اللي فاتوا، قلت لكم في الفيديوهات الجايين مع اللي كانت يما مريضه ما نكذبش عليكم كنت شويه كنقولوا كي ندخل الكوزينه ما كانش عندي هذاك المورال تاع 100% نخدم حاجه، ولا كان شويه دائما شويه هابط. وحتى اليوم باش درتها 3 جور 4 جور ابخي بصح عطاتني نتيجه مرضيه، مش مرضيه شابه. جو لي تختلات شابين ودرتهم لكم ديجا البنات في قناتي الاولى ما تبغوا ذهبي. هذا راهو روتين واحد كيكون يخدم في شغله، كيفاش ينظم شغله، كيفاش يستمتع في كوزينتو، يطيب حوايج كيما هذو راهم على بالكم شحال يديروا نورمالمون راهم يديروا 6000 7000. حنا بحاجه خفيفه بشويه لا كريم شويه لاباط يسقامونا البنات. وجوز باك واحد يحب كيكون يخدم لازم يحب الحاجه هذيك باش ينجح فيها. سورتو مع مبتدئات لاباط فيتي درتها لكم البنات 2 كيسان فارينه في نصف فنجان زيت ومغرفه تاع السكر صغيره، مغرفه صغيره تاع الملح، ومغرفه كبيره تاع الخل، وشمختها البنات بالماء. ومن بعد درت لها 125 غرام تاع مارغرين فيتاج وخدمتها معكم فيديوهات اللي فاتوا 3 ولا 4 مقبل هذه تصيبوها باذن الله. وهنايا بعد ما قعدت عطاتني نتيجة خير وخير. وحليتهم وشنو لا طارت بلا بات فيتي. كي تحلوها ما تحلوهاش رقاقة بزاف، تحلوها شوية خشينة باش يخرج لكم لي طارتات شابين. وكي يكونوا نخدمو في البلاد ما فيهاش كامل لي شيت، عندها لي شيت يكونوا كاينين نقلبوهم نعاودوهم بالرولو ونديروهم في لي مول اللي يكفونا. البنات انا نديرو الكريمه راح نديروها لداخل. درت نصيت لها حليب، درت لها غرفه تاع السكر قبل نديرها تغلي ماشي تغلي تسخن. ومن بعد نجيب حبه بيض ندير لها غرفه سكر ونزيد لها جوج مغارف تاع مايزينا ونخلط لها هذاك الحليب اللي يكون دافئ ماشي مغلي دافئ البنات نخلطه لها ونعاود نردها للفرن باش تولي كريميه. هذه الوصفه راح تخرج لنا نورمالمون قدامكم واحد
واحد 12 13 حبه يعني ما شاء الله. هذه الكريمه راح تكفي لا كونتيتي، هذه نص لتر حليب البنات راح تكفيكم لا كونتيتي تاع 2 كيسان تاع فرينه، يخرجوكم ما شاء الله. والبنات ننصحكم تجربوها. هنا بنتي دخلت قالت لي بابا انا ما ديريليش تاع لا كريم، ديري لي تاع ما عندها والو، عندها غير التفاح. قلت لها يا العزيزه ما كاين حتى مشكل مع رمضان، واحد صايم ياك، واحد كيكون صايم كيكون صغير باش يحبوا رمضان ويحبوا يصوموا، اللي عندها دراري صغار لازم بنتك ولا وليدك ماما حبيت حاجه هذه في رمضان سورتو، لازم مش لازم شغل نديروها لهم باش نرضيوهم باش يحبوا رمضان باش يولوا يصوموا. هي صايمه دخلت لعندي قالت لي ماما انا حابه انا هذيك اللي عندها غير التفاح ما عندهاش الكريمه. قلت لها ما عندي حتى مشكل، دوك نحيها من لاطاغ ونديرها بالرولو ونديرها لبنتي العزيزه كيما تحبها. المهم تصوم لي، المهم تتربى، المهم تحب الدين تحب رمضان. هذا هو، هكا كبرنا بكري حنايا، حنا كبرنا هكايا شغل نتكلخوا باش يكبروا يصوموا هكايا يولوا يحبوا رمضان باللمسات ديالنا البنات. الكريمه ديالي تفرغيها كتعمريها في المول ديالك قبل ديرها فرشيطه، ما تعمروهمش او كومبلي خاطر كون يطيبوا يتغونفلاو، ديروا غراف وشويه راكم شفتوا في الفيديو كيفاه غراف شويه. وهنا جبت التفاحات البنات، رانا في وقت التفاح ما راهوش غالي بزاف، هذا التفاح شغل شويه متوشي نديروا به لي جي نديروا به راه متوشي يعني نورمالمون هذا ماهوش غالي، راهو يدير 15 ميل بصح بنين سكر. انا ما نقشروش البنات غير ولا كان شويه متوشي اللي نقشرو غير بقشورو. نقطعو هكايا ونديرو الشبوح نديرها للديكور لاطاغ ديالي. وهذيك اللي حبتها بنتي نديرها لها مدور قبل نزيد نحلها شويه بالرولو ونديرها البنات فرشيطه وندير لها التفاح هذه باقي اللي عندي شويه قرفه والسكر. وهذو تاع اللي عندهم الكريمه البنات ما نديرلهمش التفاح ما نديرلهمش بيتو القرفه البنات، هذو تاع لا كريم ما نديرلوش القرفه، ما تاع لا كريم ما نديرلهم والو جيست هكا يروحوا يطيبوا. وهذيك اللي عندها ما عندهاش الكريمه ندير لها شويه سكر ندير شويه مارغرين وندير لها شويه قرفه باش تخرج لي اون بتيت تارت بنينه. يعني نبدي تحبها هكا تحب هذه مي تحب بلوس تاع اللي ما عندها لا كريم. والفور ديالي شعلته على 180 درجه ونديرهم يطيبوا البنات على 180 درجه ويبداو يتغونفلاو ويطيبوا بعقلهم حتى نشوفوا الكريمه الفوقانيه بدات تتحمر لكم تتحمر والتفاح طاب فما البنات تخرجوهم. وهنا عندي الفريزه البنات، الفريزه اللي تكونوا تشوفوا شغل شويه السمش تجي شويه طايبه بزياده، وانا غير نشوفها هكا باسكو نسحقها للجو تاع العشيه نسحقها لي طاحت ولا طيبت معناتها باش ما تخسرليش البنات نحب ندير لها هكا المبتدئات. هذه كي طيبه مليح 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 بون البنات نديرها داخل لاكيفات ونديرها شويه الخل ونخليها تقعد بون مومون في الخل باش كوم لي فخاز عندهم التراب لازم يتغسلوا ومن بعد نقطعهم في الكسكاس. ومن بعد هذوك اللي طايبين بزاف بزاف نفوتيهم من الاول نديرهم داخل الطاس باش ندير بهم جوت فروي المغرب ان شاء الله. وهذوك اللي شادين وحدهم البنات نقطعهم على زوج ولا ربعه وندير لهم شويه السكر فوق البلاستيك فوق السنيوه ونديرهم في الكونجيلاتور غدوه ان شاء الله يتكونجلاو ونديرهم داخل لي ساشي تاع كونجيلاسيون هكايا تحضير مسبق. هكايا لي فخاز ديالي ما يخسروليش ونسحقهم البنات لهاد اليامات. ورانا في وقت الفريزه ان شاء الله ندير معكم كونفيتو درت لكم ديجا مالغري اعاده في اعاده افاده. البنات هذوما لي تغطولات طابوا تجمروا هذاك التفاح تحمر تعسل وهذيك تاع بنتي كيف طابت ما شاء الله. ودوك نديرها البنات شفتوا هذيك الجيلاتين ماشي جيلاتين هذيك الناباج درتو معكم تاع التفاح هذيك درتو بقشور تاع التفاح البنات هنايا وين نستغلوا قلت لكم وصفات الفيديو ديالي دائما يكونوا اقتصاديين بوالو نديروا حاجه بالموجود في الدار نديروا حاجه. درت لكم ديجا البنات لا جولي بالقشور التفاح نتمنى تجربوها. درت لكم تيتر في المطبخ وزدابي بالقشور التفاح درنا هذا هو اللي درته معكم في قناتي اولى مطبخ وزاوي ذهبي. درتكم فيديو بالشرح ديالو فيديو مفهوم بزاف وما دارليش نسبه المشاهده اي بورطون البنات عنده بزاف الفوائد بصح قلت معليش هكايا يجي نهار البنات وتنجح القناه تاعي. وعلاش كاين افكار راهي قيمه افكار بسيطه افكار لوقتنا ديالنا بوالو البنات بالموجود في الدار نديرو. قشور التفاح خرجوا واحد 5 ولا 6 دولارات راني نستعملهم في لي بريوش في لي بيني في هذو البنات معناتها انا هكا ندير نقصان مصروف الاقتصاد في ديارنا مع الوقت رانا فيه على بالكم ان شاء الله تفهموني. لي تارتلات دياولي بعد ما طابلو درت لهم الفوق هذاك الكاناج هذاك ماشي كاناج ناباج تاع التفاح
باش نعطيهم البريق. وشوفي كيفاش جاو حميمرين يبوطون. شتوها لاباط هذيك درتها على وقفه وجاتني شابه. انا نطقت لاباط فيتي كل خطره كيفاش نديرها، وشفتو درتها لكم دوبلي تاع 3 فوا ملتيبلي بار 2 تولي 6 فوا. هكايا ديريها في وقفه ولا تارتلات شابين. و كيما نقولوا في بلاصه الفلان ولا في بلاصه تاع السحور تاع قهوه حليب هكايا. كي نوقفوا في الكوزينه نوقفوا ضربه واحده فيها ديسير فيها فطورنا فيها. هنا بارطاجت معكم غير الديسير ديالنا، وبارطاجت معكم الخرجه ديالي كيفاش كانت. قلت لكم يجي نهار ان شاء الله وندير لكم دارنا، بصح مازال ما كتبش الله غالب. خرجت منايا من داري من على الزوج تاع عشيه ولحقت مع المغرب، يعني جوزت نهار ما شاء الله. سورتو كي شفتي يما العزيزه شويه يعني الحمد لله مليحه، ما باش نقول لكم مليحه 100% نكذب عليكم، بصح راهي خير من كيما كانت. الحمد لله تعقلنا وعقلتني وعقلت ولادي وفرحت بينا وجوزنا ويكاند. البنات ما خرجتكم فيديوهات واحد 2 جور ولا 3 جور من قبل، خاطرنا كي نروح لدارنا مع السهرات وكامل شغل نعيا شويه. باش نولي لداري نجي مورال تاعي هابط، ماشي كيما نروح كيما نولي. وعلى بها عجز ما خرج لكمش، سمحوا لي خياتي. والبنات ان شاء الله الفيديو تاعي مثل عجبكم وتنال اعجابكم، ما تبخلوش عليا باللايك ودعم القناه واللايك وتتفاعلوا الجرس. الى اللقاء مع فيديو